عسلامة ومرحبا بكم. باش نحكيو اليوم على اللقاء اللي جمع بين النجم الساحلي والنادي الافريقي في اطار الجولة الخامسة من البلاي اوف. الحقيقة الطرح اليوم تعدى خايب برشا من الدقيقة الاولى للدقيقه الاخرى. فماش volume de jeu، niveau technique تاعب برشا، ال déchet اللي عمرك ما شفته تشوفه في طرح اليوم. جوارات الكل كانوا دون المتوسط. صحيح اول ما بدأت الطرح l'Étoile كانت خير، mi-temps الاول، ماتش الاول، ماتش كل قول l'Étoile كانت خير، و surtout في ال mi-temps الاول. ثلاثي وسط الميدان تاع النجم الساحلي تفوق على ثلاثي وسط الميدان تاع النادي الافريقي. L'Étoile لعبت ياسر على ال deuxième balle في ال mi-temps الاول، كانت طيش كورة ومن بعد تاخوها مرة أخرى في ال deuxième balle وتعاود تبني من أول جديد. donc presque ديما هذيك هي الحاجة اللي تتعاود. وشنو اللي عاونها باش الحاجة هذه تختفي، الحاجة هذه تمشي، تخليها تبدا عملية البناء من منطقة وسط الميدان وقت اللي تعمل récupération تاع deuxième balle؟ شنو اللي عاونها؟ انه سي دي بي وجاكم بي وأسامة عبيد كانوا خير من وسام يحيى وشهاب العبيدي وأحمد خليل. الحقيقة كانوا خير، معناتها كانوا خذاو عليهم الكور الكل، que ce soit الفوق والا اللوطة. ذيك الحاجة اللي خلت l'Étoile تظهر خير من ال Club في ال mi-temps الأول. لكن شكون اخر زاد واحد اخر صنع التفوق هذايا نتاع النجم الساحلي في المباراة هذيا؟ هو l'arrière gauche، l'excentré في خطة 5-3-2، اللي هو حسام بن علي، اللي الحقيقة كان شطر، أكثر من شطر les attaques نتاع l'Étoile كانوا من شيرتو. عنده conduite de balle باهية، ما يخافش يبركوتي، يصدم على ال défenseur، توزيعاته باهين، les accélérations تاعو باهين. donc نجم نقولوا ملك ال couloir نتاعو، سيطر على ال couloir نتاعو، صنع الفارق بال couloir نتاعو ال joueur هذايا. لكن ديما ال finish ناقص، l'Étoile presque ما فيهاش اتاكونات اللي نجموا يحدثوا الفارق. في الشيرة اليمين ثم راقي العواني، زاد عمل des appels باهين في ظهر بيكورو. بيكورو كان ديما en retard على العواني، لكن العواني صحيح يعمل des appels باهين وصحيح ياخذ كورتو في ظهر بيكورو، لكن شنو يعمل بها بعد ما ياخوها؟ ديما حكاية فارغه. يعني الحقيقة joueur inefficace، خذي جوه برشا كور باهين لكن فما حتى واحدة تصرف فيها بالباهي. donc ال mi-temps الاول presque الكل تلعب في الشطر نتاع ال Club Africain، يعني في المناطق نتاع ال Club Africain، في شطر terrain نتاع ال Club Africain. لكن l'Étoile يعني تفتقر المهاجمين ينجموا يماركيو بونتوات. اسمه الشماخي جاتو فرصة مش خايبة ضيعها، فرصة باهية، شات شوطة بعيدة برشا على ال cage، حق فرصة ما جات شي ذيك. ولا وش اسمه العواني جاتو كورة في أول الماتش ضيعها. جاو برشا كور باهين، لكن كي بيهم كي بلاش، كي تشوف les attaquants، ال qualité نتاع les attaquants اللي عند l'Étoile اللي هما ال finish نتاعهم خايب برشا. par contre ال Club لعبت اللعبة كلها على كينغسلي ايدو. ديما العب على كينغسلي ايدو، هو يعني عنده gabarit باهي، يعرف يلعب بظهر وينجم ياخذ كوره، ينجم يعمل déviation. donc لكن اللي معاه ما يعاونوهوش برشا، المزياني على اليسار وعنا العرفاوي على اليمين، presque معناتها هز وحده l'attaque، presque ما عاونوهوش جملة les deux ailiers ذوما. donc ربح فوتات، رقد بهم اللعب، على خاطر ال Club Africain كان ديما sous pression من l'Étoile. donc هو كي يربح هاك ال faute يطيح ال rythme، يتسحبوا يتنفسوا، يربح هكا طرف الوقت. donc presque هو معناتها ال phase offensive نتاع ال Club Africain كانت قايمة على joueur برك اللي هو كينغسلي ايدو. حتى les milieux terrain تاع ال Club Africain ما عاونوهوش جمله، يعني presque ولا يخدم لهم في خدمتهم. ما لعبش، هو censé يلعب في ال 18 نتاعو لكنه ما لعبش في ال 18 نتاعو، ديما طايح اللوطه باش ياخذ كوره. يعني هذا احسن élément انا شفته في ال Club. حتى في mi-temps الثاني نفس الشيء. ما فهمتش انا الكبير تو يشوف اللعبة كلها هزها اسمه ايدو وحده. صحيح هبط غيث الصغير، هذيك الحاجة الوحيدة اللي تصلح عملها، خاطر وسام يحيى رزين، حسيته يتحرك بالسيف، ماهوش اللاعب الملائم للتحول الهجومي. donc هبط في بلاصتو الصغير، لكن حتى الصغير تحسه راجع من الضربة اوف، presque اشتر الكور اللي جاو خسرهم ونقصوا inspiration. وناقصوا معناتها vision كاملة للملعب، ما عطاش des ouvertures باهيين، كور باهيين entre les lignes، كل شيء. صحيح خير شوية من وسام يحيى ابرك، لكن نفس الشيء. donc قعدت ال Club حتى في ال mi-temps الثاني تخسر في les deuxièmes balles، قعدت تقبل في اللعب، قعدت تستنى في ايدو يعمل شي حاجه، شوية شهاب العبيدي، احمد خليل presque ما شفناهوش. شكون اخر؟ الصغير نفس الشيء. donc كي تشكشكها équipe ال Club الكل تخرجش منها ايدو بركة اللي يصلح في طرح اليوم. حمدي العبيدي حبيته يلعب، انا كي شفت كيفاش يلعب اسمه تزيري هذاك، نسيت اسمه، طيب مزياني، كي شفته يلعب قلت فيش ينجم يكون خير من حمدي العبيدي هذا. donc حقيقة منذر الكبير بدون حلول، نفس الشيء سيف غزال، ولو انه ابرك منذر الكبير في طرح اليوم، لكن منذر الكبير surtout الحقيقة ما ثماش افكار، ما ثماش اسلوب، ما فهمتش شنو يحب يعمل وشنو كيفاش يشوف فيه الماتش وشنو حب يلعب، مانيش عارف. ما فما il n'a pas mis en place un système de jeu bien déterminé اللي واحد كيبدا يتفرج ينجم يفيق بيه، يقول راهو قاعد يعمل هكا وهكا، ما فماش جمله. فما شوية سيف غزال الحقيقة معناتها ثم des enchaînements باهيين من l'Étoile، لعب ال couloir اليمين نتاع l'Étoile تحرك، ال couloir نتاع اليسار نتاع l'Étoile تحرك صحيح، لكن ديما ال finish هو اللي ناقص. حتى الجزيري جاتو كورة في décalage باهيه برشا ضيعها. شنو اخر؟ جاو كورة l'Étoile، الجزيري هذاك ضيع، الشماخي ضيع، العواني ضيع. ايش يعمل l'entraîneur؟ l'entraîneur معناتها مش هو اللي باش يهبط يماركي بونتوات. donc جاو كور يخليو l'Étoile يتقدم في النتيجه، لكنه ما تقدمش في النتيجه. donc الحقيقة كماتش كمستوى فني خايب برشا. الجوارات الكلهم كما قلنا تحت المتوسط. ما فماش joueur اللي يملى بلاصتو، فماش joueur اللي يملى العين. كلهم ما فهمتش فاش قاعدين يترينيو، شنو شافوا في ال formation تاعهم. يعني بصراحة ماذا بيا أنا l'Étoile ولا ال Club يشوفوا كل مدرب، مش أي مدرب أجنبي، مش الفايدة مدرب أجنبي، حاجة bien ciblée، حاجة تنجم تقدم الإضافة كما كاردوزو في الترجي توا. فماش ما يتهذب اللعب، فماش ما تولي الكرة يلعبوا كرة اللوطة، ينقصوا من التسطيح، ينقصوا من ال provocation الزايدة، ينقصوا من كل شيء. معناتها تولي ثم كورة، ينقصوا عدد الفوتات، خاطر كلهم يلعبوا ما همش قاعدين يلعبوا sans faute. يعني ديما l'arbitre يزفر، que ce soit شيرة ال Club ولا شيرة l'Étoile، ديما الكرات العالية. يعني واحد كي يحب يتفرج ما يلقاش حاجة كبيرة ينجم يحللها. donc ماذا بيا كان ينفستيو معناتها ال Club و l'Étoile في entraîneur étranger اللي ينجم يهز لهم ال volume de jeu نتاعهم، مش الفايدة في étranger وكهو. donc هذا هو معناتها مقابله صحيح ما بين زوز اسامي كبار في الكره التونسيه، لكن المقابلة ال niveau نتاعها ما يليقش بالفريقين. نقطة سلبية لل Club، نقطة سلبية l'Étoile. ما نتصورش حتى واحد من زوز فرق جاي يحب على point، الكل نتصورهم زوز جايين باش يربحوا، لكن ال Club ما وراتش اللي هي جاية تحب تماركي وتحب تربح. par contre l'Étoile ورات صحيح، لكن ما كانش عندها المهاجمين اللي نجموا ينفذوا الحاجة هذه. تعادل سلبي يثبت اللي المهاجمين في تونس ناقصين برشا، ناقصين formation، ناقصين في ال prise de décision، الارقام نتاعهم ضعيفة برشا، les statistiques graves برشا في البطولة التونسية من الناحية التهديفيه. هذا هو معناتها حتى حد ما حقق l'objectif نتاعو اليوم، لا l'Étoile لا ال Club، اللي هي 3 points. donc تقعد الترجي بعيدة في المقدمة ب6 نقاط وناقصه ماتش، يعني نجم الفارق يرتفع ل9 نقاط، وإذا ارتفع الفارق ل9 نقاط فإنه presque البطولة معروفة وين ماشية، ماشية للترجي. وشكون ينجم يخلط وقت اللي مازال ثم 5 ماتشات 9 نقاط فارق؟ شكون اللي مازال ينجم يخلط؟ presque شبه مستحيلة يعني. على كل هذا هو، ان شاء الله نشوفوا ماتشات كيما هاك، Club l'Étoile، l'Étoile ترجي، ترجي ال Club، ديما ان شاء الله نشوفوا ديما niveau خير من هكا، خاطر ال niveau هذا خايب برشا الحقيقه. هذا هو، ان شاء الله عجبتكم حلقة اليوم، والى اللقاء في حلقة قادمه.